About the campaign that happened around the world to get you released. ممكن تحكي عن الحملة اللي حصلت عبر العالم لإطلاق سراحك؟ يعني هو بداية من واقع حياتنا اليومية. الرياضة رسالة أو تندرج في إطار المنظومة الأخلاقية العالمية متمثلة يعني بالأخلاق الحميدة اللي بتنتشر من خلال التعاون الرياضي. To begin with, sports is an activity that carried out in Palestine. It's part of natural activities that people carry out worldwide, and it's an expression of high morals and convictions. لذلك عندما علم يعني الكثير من اللاعبين والرياضيين حول العالم حتى المواطنين العاديين عندما علموا بأن هناك لاعبين كرة قدم يتجرعوا مرارة القيد والظلم دون أي سبب سوى أنهم رياضيين مرقيين خلف أسوار الحديد في السجون الإسرائيلية، كان هناك تعاطف كبير من الرياضيين حول العالم مع قضيتي. When sports people and members of the public around the world found out that there were Palestinian sportsmen suffering from the injustice of detention, there was a lot of solidarity with my case. يعني هذا خلافا يعني عن يعني الحملة اللي قامت إلي هي اللي بدأت مع بداية الإضراب، لأنه قبل الإضراب أنا كنت مغيب كليا بوجه عمد من السلطات الإسرائيلية، ولكن حملة لما خضت 96 يوم عن الإضراب كثير علم في قصتي عن طريق محاميين عن طريق حقوق الإنسان، فانتشرت وأدت صدى كبير في الشارع الأوروبي. So the campaign in support of myself gained impetus with my 96-day hunger strike. Because before this hunger strike I was not really gaining much exposure. My case wasn't gaining much exposure, but the hunger strike gave the case a lot of exposure through lawyers and other solidarity activists. وهذا إن كان لشكر يعني في اللاعبين الرياضيين اللي قاموا بالحملة أو اللي فعلوا الحملة وجعل لها صدى مهم ومؤثر على إسرائيل. لا يطلق سراحي اللي هو اللاعب إريك كانتونا واللي لعب في مانشستر يونايتد فترة طويلة، هو يعني كان صاحب حملة التوقيعات التي تنادي بإطلاق سراحي والضغط على الفيفا من أجل التدخل في قضيتي، والحمد لله نجحت جهوده وأنا تحررت بعد 96 يوم من الإضراب. So I really have to give great thanks to Eric Cantona, who was a key member of the international campaign for my release. He led the efforts in gathering signatures for a petition calling for my release, and 96 days after my hunger strike started I was released. A long time, 96 days. فترة طويلة. أكيد. You must have been very strong to carry that on. يعني بحكي إنه أكيد كنت عندك قوة شديدة إنك تكمل في الإضراب هذا ل 96 يوم. يعني هو الإنسان لما بشعر بالظلم كرامته بتنهان قبل أن يهان جسده، عندما يتم شطب عضويته من عالم الإنسانية، عندما يتم التعامل معه كرقم، وبالتالي الرقم لا يمثل صفة للإنسان، منزوع من الكرامة ومنزوع من كل حقوقه. لهيك يعني بعد 3 سنوات بدون أي تهمة ودون أي سبب لم أعرض فيهن على محاكم، على حقوقيين، على محامين، يعني قررت أني أخوض الإضراب. ما في يعني منفذ سوى أنه الإنسان يحرر نفسه في نفسه. When a human being is subjected to great injustice, when our dignity is attacked, must try and find ways to resist that and change things. I mean, I spent 3 years in jail without any trial, without any charge. I decided that it was time for me to do something to change that, and that's why I took the decision to take the hunger strike. So it must have been a wonderful moment when you actually got released because of what you'd done and what the campaign had done. Can you describe that moment?
بالتأكيد كانت يعني لما عرفت عن خبر الإطلاق الصراحة أنها كانت أكيد لحظة يعني مبهجة لك. ممكن توصف لي إيش كان إحساسك في اللحظة هاي؟ يعني بداية للتوضيح، يعني أنا من فرض على السجان شروطه، وبالتالي يعني أنا قبل أن يتم إطلاق سراحي كانت الفرحة يعني مش واسع صدري لمنسوب الفرحة، لأنه أنا كنت قاعد يعني وصلت لفترة أنه تعنت إسرائيل كله ما قادر يعمل شيء، وبالتالي هم صاروا يعني يترجوني أو أني أفك ضرابي لما وافقوا على شروطي يعني. ولكن كانت فرحة كل المقاييس، يعني فرحة كبيرة جدا. ما كنت متصور أنه أنا راح يعني أتنسم الحرية بعد 3 سنين ظلم في مكان بعيد منفي عن العالم كله، في زنزانة 2 في 2، ما بشوف حدا، ما بشوف الظل، ما بشوف النور. So just to point out, I ended up dictating my demands on my jailer with my hunger strike. Before I was released, before I was released, I definitely felt a great sense of joy filling me, because the Israelis were forced into a corner through the hunger strike, and they were asking me to cease the hunger strike, and that definitely put me in a position of power. And it was really good to be released after 3 years of injustice, away from all humanity, behind these bars. For you, what are your plans for the future? إيش اللي جاي بالنسبة لك؟ إيش خططك في المستقبل؟ يعني بداية الأمال كبيرة، ولكن ما حد بيستبق الأمور. لكن التفكير يعني إنه في الفترة هاي يعني أحاول إن أكتسب اللغة، أحاول إن أدرس جامعة، أخلص جامعتي، مساعدة في يعني في حملات الإنسانية، أو مساعدة المنكوبين في الكوارث والنكبات، رفع الظلم عن المظلومين. في هذا الجانب إن شاء الله سيكون يعني هناك عمل كبير إن شاء الله. I've got high hopes for the future. I'd really like to start learning, improve my English, and go back to university. And I'd like to work on helping people who are subject to disasters and other humanitarian issues, and just in any way work on alleviating suffering. ممكن أسأل سؤال؟ ما كنت تحدد يعني الناس المنكوبين بصفة عامة، مش بس فلسطين، صح؟ لا أكيد في كل العالم يعني، وفي فلسطين وفي كل العالم يعني. فلسطين إحنا بنقدر نساعدها فقط بإيصال صوتها وصرخات أطفالها اللي بيموتوا من تحت الصواريخ والقنابل الإسرائيلية. وبالتالي فضح هذا الكيان اللي اليوم محتل آخر شعب بقبع تحت الاحتلال هو الشعب الفلسطيني، تحت قوة السلاح، تحت الإرهاب. ولكن أيضا هناك شعوب كثيرة يعني ومظلومين كتار حول العالم، في الصومال، في مقديشو، في كل دولة، في الصين، في باكستان، في أفغانستان، في كل هاي المناطق يعني ناس تحتاج المساعدة. So I'd really like to work against injustice worldwide and in Palestine. We start in Palestine, in Somalia, in Pakistan, China, Afghanistan. There are many people in need of help and assistance, and we start with Palestine by publicising and drawing attention to the plight of Palestinian people, but it doesn't stop there. So thank you very much for coming to Manchester to tell us what your story. And I think what you were saying about fighting against injustice, it's really important for people like us to know that one person can stand up against injustice in the way that you've done, and to tell as many people your story as that we can. أحب أشكرك على قدومك يا مانشستر، تحكي لنا قصتك. بالتحديد يعني لما حكيت عن الوقوف ضد الظلم في الدنيا، كثير بشجع لما يعرف إنه مثلا إنسان واحد مثلك يقف ضد الظلم ممكن يغير الأمور. بس أحب أشكرك. أكيد يعني، وأنا بشكركم يعني، وبشكر يعني
لاعبين مانشستر كمان اللي وقفوا خلال سنوات بجانب القضايا الإنسانية، بيكهام، إيوين، كانتونا، يعني هذول كلهم يعني لما شعروا في الظلم، قضيتي كانت إنسانية قبل كل شيء، يعني حبوا أنهم ساهموا ووصلوا صوتي. وهذا ديدا هان يعني ربما أنا بشوفه اليوم في كتير هون وناس يعني متضامنين رغم منهم يعني يعني مش فلسطينيين ومش عرب، إلا إنهم متضامنين مع قضية فلسطين ومع الشعب الفلسطيني. فهذا شيء يبعث في الأمل من هذه المدينة، خاصة وأنه مدينة مانشستر من أول المدن البريطانية عملت توأمة، بلدية مانشستر مع بلدية نابلس، توأمة صداقة فيما بين البلديتين. فهذا له واقع كبير إنه الإنسان يجي لهذه المدينة ويتحدث، وحتى كمان قبل أن يتحدث إنه يطالبهم كمان مقاطعة الشركات اللي بتساعد إسرائيل في كثير من الأمور، ومنها شركة ال4GS اللي يعني بتساعد إسرائيل على بناء السجون، على بناء الزنازين اللي بنتعذب فيها، على بناء الحواجز اللي بتفتشوا أهلينا وبنهانوا عليها يعني. وإن شاء الله بتضلها مدينة عامرة بالخير، وأنا بشكركم على الاستضافة الطيبة. I'd really like to thank you for having me in Manchester. I'd like to also extend thanks to all the Manchester football players who were part of the campaign for my release, people like Beckham, Michael Owen, Eric Cantona. And being in Manchester, it's really heartening because Manchester is one of the first cities to have a twinning arrangement with the Palestinian city of Nablus. And also it's really encouraging to hear about the campaigns against companies that are involved in or supporting the occupation, for example like G4S, who are heavily involved in running the Israeli prison system, building cells, security facilities, search facilities. So I really hope that Manchester continues to be a place of where people fight against injustice. Oh, that's certain. Yeah. That will definitely happen. Thank you. Thank you.